Bonjour les économistes, bienvenue sur ma chaîne, معكم Madame Eco, professeur d'économie et de gestion. Alors اليوم une nouvelle partie اللي هي la politique budgétaire. Donc la politique budgétaire بحال la politique monétaire, c'est une politique économique de conjoncturelle اللي حتى هي كنلقاو فيها la relance ou la rigueur. Alors فيها quelques détails انا دابا كما كنقول لكم في كاع هاد لي فيديو ديال دابا هادو ce sont des résumés donc ملخصات الامتحان. ما غاديش نبدا من الاول وندير ديفينيسيون وندير لو بودجي ايتترا دونك نبقى في لي جينيراليتي غندخل ديريكتومون ونمشي لي كالكول ولا ليكتور. خاص نورمالمون ديروا اون ايتود سور لا باز دو لا لوا دو فينانس جديده اللي كاينه في المغرب اللي هي 2020. كما كتعرفوا بان لا لوا دو فينانس ديما كيكون فيها دي بريفيزيون يعني توقعات ديال داكشي اللي غادي يكون في العام الجاي، شحال الدوله غادي تصرف وشحال الدوله غادي تدخل ديال الفلوس. Donc, وفيها bien sûr des calculs. Alors, أول حاجة عندنا le solde ordinaire. Le solde ordinaire هو les recettes ordinaires moins les dépenses ordinaires. Les recettes ordinaires فيهم الدخل les recettes fiscales جميع أنواع الضرائب، وراكم خاصكم تكونوا عارفين بأن les recettes fiscales هما أهم source ديال le financement بالنسبة للدولة هما الضرائب. وكاين d'autres recettes اللي هما non fiscales. Aussi donc les dépenses ordinaires فيهم جوج، فيهم les dépenses de fonctionnement اللي فيهم الدخل les dépenses de personnel يعني les salaires اللي كتخلص الدوله الموظفين ديالها، les dépenses en matériel donc الدوله مثلا فاش كتشري دو ماتيريال جو سي با بالنسبه مثلا لي زوبيتو تشري لهم الماتيريال ولا تشري الماتيريال لي زيكول ولا هذه هي الماتيريال. ولي شارج كومون هما لي شارج دو كومبونساسيون يعني لي شارج ديال داك الدعم اللي كتدعم الدوله لي برودوي دونك باش تعاون شويه المواطنين. واخا لي بري يتزادوا الدوله كتخلص الفرق والمواطن كيخلص ديما لا ميم شوز. وكاين اوسي دونك لي ديبونس اون انتيري. ما تنساوش بان الدوله كيما ديجا هضرنا قلتها لكم في واحد لا فيديو غادي نشوفوا في هاد لا فيديو ان الدوله المداخيل اون جينيرال ديالها ما كيكفاوهاش باش تمول جميع المصاريف ديالها، ودونك اش كدير كتلتجئ لو كريدي. كتعرفوا اي واحد كياخذ كريدي كيبدا يخلص يرجع الفلوس اللي خدا يعني البرينسيبال وكيزيد عليه لي زانتيري. دونك هادوك لي زانتيري كيدخلوا هنا في لي ديبونس اوردينير. فوالا دونك هاد لو سولد اوردينير يعني هادوك لي روسيت اللي ديما كتشدهم الدوله المعتادين العاديين ناقص لي ديبونس اللي ديما حتى هما كتصرفهم الدوله. بالنسبه للمغرب هو يقدر يخرج بوزيتيف ولا نيجاتيف هاد لو سولد، ولكن انا غنقول لكم هادشي اللي غيتحط لكم بالضبط في الامتحان. بالنسبه للمغرب كو سوا في هاد لا لوا دو فينانس 2020 ولا 2019 لو سولد اوردينير راه بوزيتيف. انا غنوريكم باغ لا سويت لا لوا دو فينانس. الوغ لا ليكتور ديالو او ماروك لا لوا دو فينانس مثلا بالنسبه لهاد العام ديروا 2020 ولا اي بالنسبه لي زوطخ اني زعما دونك ديروا السنه اللي عندكم prévoit بما ان قلنا بانها كلها فيها دي بريفيزيون اون ايبارني بوبليك دو وتكتبوا داك لو مونطون اللي خرج لكم. وانا قلت لكم هاد العام ديال 2020 راه غادي يخرج بوزيتيف، راه بوزيتيف. ensuite كاين لو سولد دو بودجي جينيرال. دونك لو بودجي جينيرال اصلا لو بودجي كله كيتكون من لو بودجي جينيرال وكاينين لي سيغما يعني لي باردون les services, voilà, les services de l'État gérés de manière autonome وكاينين les comptes spéciaux du trésor. هذا هو التكوين الاساسي ديال لو بودجي كيتكون من هاد ثلاثه ديال لي بارتي. الوغ شفنا في الاول دابا لو سولد اوردينير، نمشيو نشوفوا لو سولد دو بودجي. غادي ناخذوا لو سولد اوردينير ونقصوا منه لي ديبونس دانفستيسمون. الوغ هنا غادي يخرج لنا لو ديفيسيت. علاش؟ لان لو سولد اوردينير واخا يكون بوزيتيف هادوك لي ديبونس دانفستيسمون اللي كدير الدوله ال سون انورم كبار بزاف، دونك اوتوماتيكمون غادي يخرج لنا نيجاتيف. ديما كيخرج في المغرب نيجاتيف. الوغ ليكتور او ماروك لا لوا دو فينانس بريفوا ديما هاد لا ليكتور بهاد الطريقه في لا بوليتيك بودجيتير هضروا بلا لوا دو فينانس. داكوغ Au Maroc, la loi de finances prévoit, la loi de finances مثلا 2020 prévoit un déficit du solde du budget général de وكتبوا هذاك لو déficit اللي خرج لكم بلا ما تكتبوا bien sûr le mois. Ensuite كندوزو le solde du budget de l'État. Donc en tout
شنو كنحسبوا لو اس بي او لو سول دو بودجي دو ليتا. شنو فيه لو سول دو بودجي جينيرال اللي حسبنا دابا عاد، فيه لو سول ديال لي سيغما هما دي زورغانيزم ولا هما مؤسسات اللي تابعين للدوله ولكن عندهم استقلاليه ماليه. تيدخلوا مثلا الا خدينا بارك زولوجيك داكوغ، ولكن بشرط يكون ديال الدوله، عنده مداخل. دونك كياخذوا هذوك المداخل مثلا ملي كيدخلوا الناس باش يشوفوا الحيوانات تو كيخلصوا، كيجمعوا هذوك المداخل ومنهم كيصرفوا على هذاك لو بارك، كيصرفوا على الماكله، على لونتروتيان، على لا سيكوريتي، على الناس اللي خدامين. جينيرالمون هاد لي سيغما كيكون لو سول ديالهم زيرو لان داكشي اللي دخلوه كيصرفوه. وكاين لي كونط سبيسيو دو تريزور حتى هما لو سول ديالهم هادو جينيرالمون كيكون بوزيتيف. باش ما نطولش لا فيديو ما غاديش نشرح هاد لي كونط سبيسيو. دونك ملي كتكون الدوله غادي دير شي حاجه، شي استراتيجي اللي كي بورت سور لو لون تيرم، راه كتحتاج تحدد لها واحد لو فينانسمون، واحد الميزانيه خاصه بها. دونك لو سول ديالهم هو لي روسيت ديالهم ولا لي ديبونس ديالهم كيكون بوزيتيف. pour la lecture donc déjà هاد لو سول دو بودجي جينيرال خارج لنا نيجاتيف، ولو سيغما زيرو، ولو سول ديال لي كونط سبيسيو دو تريزور كيخرج بوزيتيف ولكن غير قليل، يعني مازال لو ريزولطا غادي يكون عندنا فيه بالنسبه للمغرب غادي يكون عندنا فيه ان ديفيسيت. الوغ لا ليكتور غادي نقولوا او ماروك لا لوا دو فينانس 2020 باغ اكزومبل بريفوا ان ديفيسيت دو بودجي دو ليتا 2 وتكتبوا لو مونطون بيان سور بلا ما تكتبوا لو موا. Voilà, alors je continue. Normalement, la plupart du temps, هادشي اللي كيتحط حتى هاد لو سول دو بودجي دو ليتا جينيرالمون ما كيتحطش، مي اون سي جامي بويسكو كاينين في هذاك لي زوريونطاسيون بيداغوجيك حنا نخدموهم. باقي كاين في لا لوا دو فينانس لو بوزوان بروت دو فينانسمون البي بي اف، كنستعملوا ديما الحاجه اللي سبقات. دونك غنستعملوا اخر حاجه حسبناها هي لو سول دو بودجي دو ليتا، نقصوا منه لي زامورتيسمون دو لا ديت بوبليك. هاد لامورتيسمون دو لا ديت هو اللي قلت لكم ملي كنتسلفوا كنخلصوا لا ديت وكنخلصوا لي زانتيري، دونك هو هذا كنقصوا داكشي ديال لا ديت اللي خصنا نخلصوا. وبما ان لو بوزوان لو سول دو بودجي دو ليتا نيجاتيف غنزيدو نقصوا منه لي زامورتيسمون غيبقى نيجاتيف. الوغ لا ليكتور au Maroc la loi de finances prévoit un besoin brut de financement de وتكتبوا شحال خرج لكم. بالنسبه لو besoin résiduel de financement اخر ما كاين في لا لوا دو فينانس هو اللي تيحدد شنو اللي عندنا اون جينيرال في هاد لا لوا. لو كالكول ديالو الوغ نسيت هنا ما كتبتش لا فورمول ديزولي. لو كالكول ديالو كناخذوا لو بوزوان بروت دو فينانسمون اللي يلا خرج لينا وكنزيدوا عليه لي روسيت دومبران. نقدروا حتى حنا نكونوا مسلفين دوطخ بيي وهما كيرجعوا لنا هذاك الشيء اللي كنسالوهم. دونك لي روسيت دو لومبران، دونك جو ريبيت سي لو بوزوان بروت دو فينانسمون بلس لي روسيت دومبران. باقي غيخرج لنا بوزيتيف لان لي روسيت دومبرا ما غاديش يكونوا شي حاجه كبيره، وهاد البوزوان بروت راه هاد لو ديفيسيت هذا راه كبير بزاف. الوغ هذا ليكتور ديالو اكسبسيونيل كنقولوا او ماروك لا لوا دو فينانس بريفوا ان ديفيسيت بودجيتير دو وكنكتبوا لو مونطون بلا ما نكتبوا لو موا. داكور دونك فوالا بور toutes les formules normalement اللي كاينين في لا بوليتيك بودجيتير. فوالا درت لكم هنا اكستري من البولتان اوفيسيال. هذه هي لا لوا دو فينانس جديده، ها هي شوفوا في السطر الاولاني لاني بودجيتير 2020. دونك كلشي مكتوب هنا وهذا الشيء حقيقي، يعني انه شنو غادي يحطوا لكم في الامتحان اي حاجه حطوها لكم غتحسب راه هاد لي شيفر اللي هنا هما اللي غادي يكونوا لو ريزولطا هو هذا. يعني الا كنتو ديجا قارين هادي وشويه عاقلين عليها راه سي بون عارفين ديجا نتوما لو ريزولطا شحال غادي يخرج لكم. ها نتوما كتشوفوا هنا لو سولد اوردينير راه خارج بوزيتيف، لو سولد دو بودجي جينيرال ديجا ديريكتومون ولا نيجاتيف لان نقصنا منه لي ديبونس دانفستيسمون. وعندكم هنا كل حاجه شنو فيها لداخل لي روسيت فيسكال ها شنو فيهم لي روسيت نون فيسكال، يعني داكشي اوفيسيال باش تحفظوا لا كومبوزيسيون ديال لا لوا دو فينانس حفظوها غير من هنا كل شيء واضح وباين. داكوغ دونك الكماله ديالها ها هي
لو سولد ديال لي سيرفيس دو ليتا جيري دو مانيير اوتونوم شفتو فيه تيري لانه نول. لي كونت سبيسيو دو تريزور لو سولد ديالهم هو لي روسيت ديالهم هو لي ديبونس ها هو بوزيتيف. الوغ غادي يخرج لنا لو سولد دو بودجي دو ليتا توجور نيجاتيف. غادي نزيدو عليه نقصو منو باردون لي زامورتيسمون دو لا ديت هي غادي يزيد يكبر دونك غيولي توجور نيجاتيف مي بلو غران. و عندنا لي روسيت دومبران ها هما غادي يتزادوا ولكن مع ذلك غادي يبقى عندنا نيجاتيف ها هو لو بوزوان ريزيدويل دو فينانسمون دو بودجي دو ليتا. فوالا دونك فريمون حاولت نختصر لكم هادشي ديال لا بوليتيك بودجيتير هذا غير الحساب. باقا غادي ندير لكم اون اوتر فيديو نهضروا فيها على les actions ديال la politique budgétaire ou les objectifs ديالهم. Donc merci pour votre attention. Il y a des questions donc n'hésitez pas خليهم لي في les commentaires. ديروا لايك باش نعرف لا فيديو عجبتكم. الا كتشوفوا لا chaîne pour la première fois abonnez-vous. ديروا فعلوا الجرس باش يوصلكم كاع لي فيديو جداد اللي كنحط. ما بقى والو الامتحان كنتمنى لكم التوفيق. فوالا ميرسي et à la prochaine.